والأمة المحمدية. جميع الإبداع كيف السبتار الرئيس ديالنا المؤسس ديالنا عبد ربي رحمه الله. جمعية منظمة ما خاسرش فيها 4 ريال، وما ما باغيش منو شي مقابل ولا شي شهرة ولا شي حاجة، شي عمل شي اللي طالبين دروكا هو اللي كاين شي اخوات في مجال الصباغة، مجال الصباغة، يجيو يلتحقوا بنا، اللي كاين في هاد المساجد، كاين هاد المسجد ومسجد دكالة ومسجد السلام. من بعد غنمشيو للمقابر، والمقابر بغينا نلقاو قبل نحلقوا عليه قبل الذكرى ديال 27. قبل تقول هذا غادي شي باش يترزق، راكم تاكلوا 4 الحبس وشي جاوبي، ولله الحمد سبعة، اللهم لك الحمد. اذا هذه اول مسجد كتبداو بها السي عبد الرحيم. آه. كاين ثلاثة جوامع، مأموني، مجمع دكالة، مجمع رفيلات. العمل التطوعي لله، صباغة المساجد. كنوجهوا النداء شي محسنين الا بغى يجيبوا الصباغه. المهم راه دروك راكم تتسمعوا. اللي في قلبه عامل بالخير باغي يدير خير، ما كاينش احسن بيوت الله. هذه هي الضريبة ديالنا مع الله سبحانه وتعالى. غدا شي واحد دايزه فيه ولا ما دايزاش، اللهم بيوت الله تشوف فيهم كي دايرين. اذا كما كتلاحظوا معنا اعزائي المشاهدين، كان هذه الواجهة كتم الصباغ ديالها، في انتظار غيدوزوا الواجهة الاخرى. اذا البرنامج ديال الجمعية كاين ثلاثة جوامع، مأموني، مجمع دكالة، مجمع رفيلات. العمل التطوعي لله، صباغة المساجد. نادرة جد حسنة لأنه وسع بيوت الله أحسن بيوت الله. عملية تطوعية لصباغة المساجد جنوب أسفي، يترأسها عبد الرحيم الخطابي، واللي كيقوم مع كيشرف على هذه العملية التطوعية ديالو. إذا العزيز عبد الرحيم. كامل احترامي لجميع الحريفيه ديال الصباغه والمسائل. يجيو يتعاونوا معكم. تعرفوني يعرفوا، ما عنديش مشكل معاهم. غيبقى بنادم ما ناعس، ما عنده لا صيام لا والو، فيق مع 11 كاع حتى 11 ولا 10:30 ولا شوف شغلك هذاك، واخا تخدمها سويعتين ولا 6 سوايع في السبيل تقالي والطاكي عليك هنا في الدنيا، وكون متيقن هادشي ديال الله سبحانه وتعالى تعاودك الله في الدنيا قبل الاخرة. بالتجربة فين ما درتي شي موضوع بحال شي بيت الله وشي حاجة تيجيب الله شي بيكون خير. هاك على الله تبقى تقول واش كاين شي فلوس، كلشي بغيتو بالفلوس، كلشي بالفلوس. يا سيدي شي حاجة تلقاوها لي ترحب لينا كاع لينا مصايب هنا. شحال واحد تكون جاية ليه العين ولا تيدير كسيده تقول صاحب المات ولا هذا تيطاك على الله سبحانه بالعسل ديروا الاعمال ديالو. ما بقاش كلشي الماديات، الماديات تكون الماديات، راه كلشي وسخ الدنيا غيبقى فيها لا والو، ما غتبع له والو، لا قصوره لا فيلات لا باطوات لا ديار لا والو. هذا كاين شي عمل صالح. اذا نداء، هذا نداء، اذا هذا نداء كيوجدوا السي عبد الرحيم، كيوجدوا الصباغه. هذا العمل خالصا لوجه الله، ونتمنوا لا يحرمنا من اجره، وكل لا حنا ولا كل من شارك معنا، لا باللي يدو لا بالدعم ديالو بالسلعه ولا المسائل. ورمضان مبارك سعيد، والله يتقبل جميع المؤمنين والمؤمنات. يا الله سيدي.